في هاد الدنيا واللي المفروض العائلة تكون فيها الحضن الدافي، تولدات حبيبة ولكن ما لقاتش حتى شوية من اسمها. من النهار الأول تكتب عليها تعيش الظلم والقهرة، تعاني وتسكت غير حيتاش تزادت بنت. واش فعلا ممكن يكون أقرب الناس ليك هما أول ناس يطعنوك؟ واش القدر مكتوب ما عندناش الحق نغيروه، ولا بالإرادة والصبر كل شيء ممكن؟ هاد القصة ديال طفلة تخلى عليها اللي خاصهم يحضنوها، ولكن الزمان كانوا عنده رأي آخر. القصة بدات أخوتي في مصر في 2007، بالتحديد في واحد الإقليم سميتو البحيرة، عند واحد العائلة بسيطة مكونة من الأب والأم اللي خدامين في الفلاحة. واحد النهار الأم حست بأعراض الحمل، مشات المستشفى وقالوا لها مبروك مدام راكي حاملة. بحال أي عائلة عادية فرحات بالخبر وشاركاته. الأب كان فرحان بزاف ومسرور، أخيرا غادي يجي ولي العهد اللي غيتعاون معاه في الحياة ويساندو من بعد الله عز وجل. ولكن هنا بدات الأم كتلاحظ أن راجلها كل مرة كيشوفها وكيقول لها راه اليوم كدا وكدا، بغينا ولد ما عندناش مزايدة، بغينا غير ولد، ولد وبس. الأم كانت كتجاوبه كل شي مزيان، اللي عطى الله مرحبا به، بنت ولا ولد كله رزق من عند الله. ولكن فاش كانت كتقول هاد الجملة كانت كتفاجئ بعينيه كيحماروا بالغضب وكيقول لها ويلك ما تجبديش ليا سير البنات، انتي اللي كتجيبي البنات خاصك تولدي ليا ولد، واش ما كتشوفيش انتي المسؤولة؟ ومن بعد كيعطيها ظهره ويمشي. الأم عاشت في الخوف، قالت مع راسها إلا جبت بنت شنو غادي يدير، خصوصا أن راجلها واحد متخلف. وهنا بقات كتشكي غير لله، ما بقاتش عندها حتى شي اختيار غير تصبر وتشوف شنو غادي يكتب الله. وفعلا الرزق اللي كيجي من عند الله راه زوين. الشهور دازت وحده من مورا وحده، حتى مشات الأم دارت الإيكوغرافي وعرفت جنس الجنين، وقالت ليها اللي فكرتك بنت. في هاد اللحظة الأم تخنقات بالخوف وعرفت باللي خاصها تخبي عليه هاد الخبر، حيت راجلها اللي سمع أن الجنين بنت عينيه كيحماروا من كثرة الأعصاب ويقدر يفرض عليها الإجهاض. وفعلا دازت الأيام ومرت الشهور حتى وصلت اللحظة ديال الولادة. دخلت الشهر التاسع وهنا كانت مشاعرها مخلطة بين فرحة الولادة والخوف من المواجهة مع راجلها اللي يمكن يدير شي كارثة في حقها ولا في حق بنتها اللي ما عندها حتى ذنب. كانت خايفة لا يذبح البنت ولا حتى هي ولا يذبحهم بجوج. وهنا جلست الأم كترجف وكتطلب الله يحفظها ويحفظ بنتها ويدوز هاد الكابوس على خير. وفعلا ما فات حتى شوية حتى ولدت بخير وجابت بنتها. وأول ما قالوا للأب أن المولود بنت حاول يكتم الغضب ديالو والغيظ ديالو، خرج من السبيطار مقهور وكاعي بعد ما تزادت الطفلة اللي سماتها الأم حبيبة. المشاكل بين الأم والأب بدات كتكبر كتر وكتر، كل مرة كان كيهدد المسكينة باللي غادي يقطع عليها وعلى بنتها المصروف وباللي غادي يرميهم في الزنقة. وأحيانا غير باش يزيد يقهرها كان كيخرج من الدار ويمشي عند عائلته وما يرجعش حتى بعد الأيام، بلا ما يخلي لهم لا فلوس لا ما ياكلوا، بحال الا ما كانش كيسول فيهم نهائيا. الام مسكينه كانت مضطره تقلب على المساعده عند خوته ولا شي حد من عائلتها باش تقدر تصرف على راسها وعلى بنتها. عائلتها كانت مقهوره من هذا الراجل، حتى خوها قال ليها علاش تزوجك اصلا الا ما قادرش يصرف عليك وعلى بنته، غادي نشوف معاه بطريقه اخرى. خرج خوها وعينيه عامرين بالغضب ومشى لعند راجلها وقال ليه شوف السي، طلق اختي بلا صداع وبلا تجرجر في المحاكم. الراجل بكل تكبر وغرور جاوبه اختك طالق بلا تهديد بلا محاكم، اش بغيت بشي وحده ما كتولد ليا غير البنات، حتى وهي اول مره تولد ما بغيتها لا هي لا بنتها، خليها عندكم. وفعلا الام تفارقات مع الاب، ومن هنا بدات القصه الحقيقيه. الأم سكنت مع بنتها حبيبة في دار خوها اللي كان كيبغيها بزاف وكيخاف الله فيها، وحتى هي ما كانتش كتعرف غيره، حتى ولات كتعيط له بابا. الحياة بقات غادية بهذا الشكل حتى قرر خالها يتزوج. لقاو ليه العروسة وتزوج، وبقات حبيبة وامها ساكنين معاه في دارو. ولكن مع مرور الأيام والأسابيع والشهور بدات الزوجة كتحس بالضيق، ولات كتشكي لراجلها وكتقول ليه اش هاد الحالة، بغيت نعيش في داري مرتاحة، بغيت نلبس اللي بغيت، نهضر كما بغيت، نتحرك كما بغيت، ولكن انا هنا محبوسة وخا عروسة.
ما عشت فرحتي، واختك وبنتها جالسين ليا في حلقي. لقى ليهم شي حل. هنا الاخ ولا بين نارين، واش يرضي مراتو ولا يرضي اختو. والمصيبه الكبرى هي ان اختو ما عندها لا دبلوم لا خدمه لا دار لا تجربه لا حتى شي حاجه في الحياه. الايام دازت من بعد هاد الهضره، وكل نهار المشاكل كتكبر بين خال حبيبه ومراتو بسبب اختو اللي ساكنه معاه هي وبنتها. حتى جا النهار اللي قالت فيه الزوجه لراجلها خاصنا حل جذري باش نساليو هاد المشاكل كاملين. عندنا واحد من العائله راجل ارمل وباغي يتزوج شي مطلقه ولا ارمله بحاله باش يفهموا بعضياتهم. الصراحه رشحت لي اختك. خال حبيبه فرح وقال ما عنديش مشكل، يجي يطلبها مني رسميا وغادي نوافق مباشره ياخدها كيف ما هي وبنتها. وبالفعل من بعد ايام جا هاد السيد خطب ام حبيبه، ولكن قال لهم بكل صراحه عندي شرط واحد، ما بغيتش نتحمل مصاريف الطفله حيت ماشي بنتي وهاد الشي من حقي. هاد الجمله كانت بحال الصفعه في وجه خال حبيبه. كيفاش ما فكرش في هاد المساله؟ بطبيعه الحال الراجل ما غاديش يقبل بنت مراته ولا يصرف عليها، حيت الاب ديالها هو اللي خاصو يتحمل المسؤوليه. هنا جلست ام حبيبه كتفكر، وعرفت انها ولا تحمل ثقيل على خوها ومراته، خصوصا انها كانت كتسمع المشاكل اللي كتوقع بسببها هي وبنتها. مشات لعند خوها وقالت ليه شوف اخويا، انا موافقه صراحه، لا انت ولا مراتك قصرتوا معايا، صبرتوا عليا وعلى بنتي هاد المده كامله. دابا سير قول للخاطب انني موافقه، اما بنتي غادي نرجعها عند باها، يمكن يحن قلبه عليها وهو يتكلف بيها، وانا غادي نسول عليها مره. وبهاد الطريقه غادي تسالي هاد المشكله. وبالفعل الاخ وافق على هاد الزواج، اما حبيبه فدوها عند باها باش يتكلف بيها. في هاد الوقت كانت حبيبه عندها 5 سنين. فاش وصلت هي وامها للدار الاب غير شافهم قال ليهم خرجي من هنا انتي وبنتك، ما عندي ليكم بلاصه في هاد الدار. الام قالت ليه هادي بنتك ضاحي، الا ما ربيتي بنتك شكون اللي غادي يربيها؟ الا ما صرفتي عليها شكون غادي يصرف عليها؟ جاوبها بكل بروده شوفي انا ما عندي غير بنت واحده اللي جابت لي مراتي الثانيه، وعندي منها 4 ديال الاولاد اللي انتي ما قدرتيش تجيبيهم. هاكي بنتك وسدي الباب وما تبقايش توريني لا وجهك لا ضلك، لا انتي لا بنتك. خرجت الام وهي كلها غضب وعينيها عامرين بالتحدي، وقالت ليه والله ثم والله حتى غادي تربيها وحتى غادي تتحمل مسؤوليتها اضاحي. مشات الام وكلات محامي باش تجروا للمحكمه وتفرض عليه يصرف على بنته بزز منه. الخبر انتشر بين العائله والجيران، ولات السمعه ديال ضاحي خايبه قدام الناس حيت غادي للمحكمه على ود بنته. هنا قررت جدة حبيبه اللي هي ام ضاحي انها تاخذ طفله وتربيها، وقالت للام نتوما بجوج ما بغيتوش البنت، عطيوها لي انا نربيها وغادي نعيش معاها وغادي تكون عندي بحال بنتي ماشي غير حفيدتي وصافي. الام ما صدقتش هذا الخبر وعطات الجده لبنتها ومشات تكمل حياتها مع راجلها الجديد، بمعنى حبيبه تخلت عليها امها وباها وبقات عايشه مع جدتها الام الاب. لكن الجده ما قصرتش، ربات حبيبه وعززاتها ودللاتها لاقصى حد، وكانت اي حاجه بغاتها كتحضرها ليها في الحين. الجده كانت كتحاول تعوض حبيبه عن دور الام والاب، ولكن بعد 4 سنين توفات الجده. في هذا الوقت كانت حبيبه عندها 9 سنين، ما بقى عندها حتى شي بلاصه تقدر تمشي ليها ولا حتى شي حد اللي تقدر تعول عليه. حاولت تتصل بامها ولكن امها ما ردتش عليها وما بغاتش تهضر معاها نهائيا. حاولت تهضر مع خالها ولكن خالها كان عنده مراته وقال ليها بنتي الله يسمح ليا ما نقدرش نسكنك معايا، شوفي خالتك اكيد غادي تقبلك عندها. مشات عند خالتها ولكن خالتها جاوباتها والله بصراحه بنتي ما نقدرش نديك تعيشي معايا حيت انا خدامه وعندي 2 ولاد كبار، ما نقدرش نخليك ساكنه معاهم في الدار بوحدك. تخيلوا معايا عائله كامله تخلت على حبيبه اللي عندها 9 سنين، سندها الوحيد الشخص اللي كان كيعاملها بحب كبير مشى وخلاها في هاد الدنيا بوحدها. حبيبه بقات كتفكر ومن بعد رجعت دوات مع خالتها وقالت ليها ببراءه عافاك خالتي، والله حتى غنبقى مأدبه عندك في الدار وما غندير حتى شي مشكل، غير ما بغيتش الناس يلوموني. الخاله ما لقات ما تقول، وحبيبه الطفله البريئه كانت كتحسب باللي خالتها غير ما بغاتهاش وما بغاش تقلقها، ولكن الخاله كانت كتشوف الموضوع من جهه تانية. الخاله هنا قالت للحبيبه صافي غير كوني هانيه، انا غادا نشوف لك ماماك،
تجي تديك معاها، وصونات لختها اللي جاوباتها في البلاصه، مع ان بنتها كانت كتصوني عليها وما كانتش كتجاوبها نهائيا. قالت ليها شوفي يا اختي، بنتك جات لعندي وسولت عليك بزاف، وكتقول راك ما كتجاوبيهاش في التليفون على الاتصالات ديالها. الام جاوبات ببروده، واش ندير ليها، راك عارفه ظروفي، وراجلي ما باغيش حتى شي حد عنده علاقه بضاحي يدخل لداري، الا شافني جبت حبيبه غيطلقني وغتدمر حياتي مره اخرى. خالتها تقلقات وقالت ليها وشنو الحل، واش هذا هو الحل عندك، نخليو البنت ضايعه حتى شي حد ما بغى يشدها؟ الام ردات عليها ببرود، الحل الله يطول عمرك هو ان باها هو اللي يديها، راه هو المسؤول عليها ماشي انا. فعلا الخاله مشات عند حبيبه وقالت ليها سمعي يا بنتي، خاصك ترجعي عند باك، لا ماما قادره تاخذك، لا انا قادره ناخذك، لا خالك قادر. حبيبه بعينين عامرين دموع قالت ليها يعني ماما ما بغاتنيش؟ خالتها حاولت تخفف عليها وقالت ليها لا لا، ماشي ماماك ما بغاتكش، غير راه بغاتك تتعرفي على باك وعلى خوتك. مشات خالتها عند باها وقالت ليه شوف ضاحي، الا ما خديتيش بنتك بالخاطر والله حتى نجرجرك في المحاكم ونرفع دعوى عليك بالنفقه، وغادي تخلص من نهار تزادت حتى لدابا، فمن الاحسن ليك تاخد بنتك وتجلسها معك بالخاطر. ضاحي كان متردد وما عارف اش يدير، وقال لخالتها خليني نرتاح شويه، نتشاور مع مراتي وغدا نرد عليكم الخبر ان شاء الله. خالتها تعصبات وقالت ليه اش من شوار، تشاور معاها فاش، ما تشاور معاها ما والو، راه انا واقفه قدام باب دارك حتى تجيب لي الخبر، سير عند مرتك دابا وتشاور معاها وجيب لي الخبر دابا. مشى ضحي عند مراته اللي كانت سمعت كل شيء، غير دخل عندها وقال لها اش واقع، جاوباته بسرعه وقالت ليه سمعت كل شيء وبغيتك توافق وجيب البنت لهنا دابا، سير جيبها عادي. بقى ضحك يشوف فيها وضحك بضحكه اللي فيها العجب، حيت عارفها مزيان وعارف انها ما كتبغيش بنته وما تقدرش تصبر عليها، ولكن علاش وافقت بسرعه. ومع ذلك مشى لعند خالتها وعطاها الموافقه وقال لها صافي صافي غنمشي نجيب بنتي وغتبقى معايا في داري. مشى وجاب حبيبه، ومنين دخلت للدار لقات بنت صغر منها وثلاثه ديال الاولاد. فرحت بزاف حيت حست ان عندها خوت، واخا عمرها ما عاشت هاد الاحساس، ولكن فرحتها ما كانش غطول حيت كانت كاينه وحده واقفه قدامها، مرات باها. مرات باها مشات عند ولادها وهي كتقول ليهم شوفوا ولادي، هذه هي الخدامه الجديده ديالنا سميتها حبيبه. حبيبه تصدمات، راه غير طفله صغيره عندها 9 سنين، وقالت ليها انا ماشي خدامه. شافت باها وقالت ليه ياك بصحه بابا، لكن باها بقى كيشوف فيها ببروده وما قال والو. هنا مرات باها تقربت ليها، شداتها بقوه وصرفقاتها في وجهها حتى صوت الصرفقه تسمع في ودنها مسكينه، وقالت ليها قدام باها كيفاش كتجرئي وتنسي راسك، راكي غير خدامه هنا، واش فاهمه؟ انتي غير خدامه، هي خدامه، وبلا ما تقلي ادبك عليا، وكلامي هو اللي غيطبقيه، فاهمه ولا نعاود؟ حبيبه خافت بزاف، جاوباتها وهي مرعوبه صافي واخا اللي بغيتي. مرات باها زادت وقالت ليها يلا سيري دابا تخدمي، الدار خاصها تنظيف، الكوزينه عامره بالماعن، وشوفي الا تعطلتي على اي حاجه غنقولها لك راك عارفه شنو غيوقع لك. وفعلا من ذاك النهار حبيبه بدات الخدمه، كتغسل الحوايج بيديها، كتنظف الدار، كتصبن الزربيه، كتغسل الماعن، وكدير كل شيء، رغم ان الدار فيها ماكينه الصبين، ولكن مرت باها ما بغاش تسهل عليها، بغات تخرجها من الدار باي طريقه، بغات تهنى منها. سالت الخدمه كلها، ولكن فاش جا وقت الماكله ما لقات حتى ما تاكل، عطاتها مرت باها غير خبز يابس، وزادتها الاكل ديال الطيور، وقالت ليها سيري كلي هاد الشيء ونعسي مع الغنم في الزريبه، ما غتنعسيش في الدار. تخيلوا طفله صغيره كتنعس في الزريبه مع الغنم، ولكن مع الوقت ولات كتقاسم مع الغنم ماكلتها، الخبز اليابس اللي كان هو فطورها وغداها وعشاها الوحيد. بدات كتحس ان الغنم احسن ليها من الناس اللي دايرين بها واشرف منهم، احسن ليها من عائلتها، على الاقل الغنم ما كياديوهاش وما كيعاملوهاش بوحشيه. الجيران بداو كيشوفوا هادشي كل مره، وبدات عندهم الشكوك وبداو كيتسائلوا ياك هادي بنت ضاحي علاش كتنعس مع الغنم، لين يكون باها مريض كيعاملها بهاد المعامله وكيخليها تنعس مع الغنم، علاش كتعيش بهاد الطريقه،
في الاول قالوا احنا ما عندناش دخل في شؤونهم، الراجل وبنته براحتهم. ولكن واحد من الجار لاحظ ان حبيبه كتحمل حاجيات الدار كل نهار لمده شهر، ونفس الحوايج كتلبسهم كل نهار ما كتبدلهمش، يعني كتصبنهم وترجع تلبسهم بلا ما يكون عندها حوايج اخرين تبدل بيهم. هاد الجار مشى عند ضاحي وقال ليه: خاف الله في بنتك، راه ماشي عدوتك، هادي بنتك من لحمك ودمك، كيفاش كتعاملها بهاد الطريقه؟ على الاقل شري ليها حوايج، واذا ما بغيتيش حنا نشريوهم ليها وانت قول راهم منك عادي. ضاحي جاوبه ببروده: شوف خليك في حالك، هادي بنتي وانا حر فيها، الا ماتت قدامك ما تدخلش في الموضوع نهائيا. هنا الجار فهم ان ضاحي ما غاديش يتبدل، ومشى جمع الجيران كاملين وحكى لهم على الظلم اللي عايشه حبيبه. الجيران بداو كيجيو عند ضاحي كل نهار كيقولوا ليه: هادي ماشي معامله، بنتك راها كتموت قدام عينك والسبب هو انت. البنت ولات ضعيفه ماشي كيف ما كانت عند جداتها، وهي عمرها غير 9 سنين مازال صغيره. ضاحي من الهضره اللي كيسمعها من الجيران كل مره، خدا حبيبه ومشى عند مراته وقال ليها: سمعي، سيري شوفي لك شي خدامه اخرى، هاد البنت جلوسها معانا غير كيلفت الانظار، وغادا دير لنا شي مشكل اللي حنا ما باغينوش. غادي نديها لدار خويا ونجلسها تما، حيت خويا ما كاينش مسافر للسعوديه. وفعلا جاب الساروت ديال دار خوه اللي كان مسافر للسعوديه، ودا حبيبه لديك الدار. من بعد باها حبسها في واحد البيت وسط الدار كامله، وسد عليها الباب بالساروت، يعني حتى الدوران في الدار ما كانش مسموح ليها. الدار كامله كانت خاويه، لا فراش لا ضو لا ما لا والو، غير الظلام والبرد كيقتل. تخيلوا معايا طفله صغيره محبوسه في دار خاويه بلا اكل بلا ضو وبلا حتى راحه. حتى ملي كتبغي تقضي حاجتها كانت كتحل الشرجم ديال البالكون وكديرها فيه. باها كان كيجي عندها كل يومين وكيجيب ليها غير وجبه وحده، وهي كانت كتحاول تقسمها على جوج، حيت عارفه بان باها ما غاديش يرجع لعندها حتى تفوت يومين. الجيران اللي ساكنين حدا دار عمها فين كانت محبوسه شافوا حبيبه كل نهار كتنعس فوق الشرجم ديال البالكون، يعني كتنعس على الحافه. البيت اللي كانت فيه ما كانش فيه لا مكيف لا برد لا والو، ما كانت فيه حتى حاجه كتدل على انه صالح للعيش. كان بيت خاوي تماما. ولكن الغريب في الامر هو ان الجيران ما سولوش عليها، ما تسائلوش علاش هاد البنت الصغيره كتنعس فوق الشرجم ديال البالكون، ما خافوش انها تطيح وتموت. لمده 4 شهور حبيبه كتنعس فوق الشرجم ديال البالكون على الحافه، وهي كتحسب النجوم وكتشوف السماء والقمر، وكانت كتقضي حاجتها من الشرجم. والجيران كيشوفوا هذا المنظر المؤلم وساكتين بلا ما حتى واحد فيهم يتدخل ويدير شي حاجه، كيقولوا ما عندناش دخل. عباد الله، على الاقل يعيطوا غير للبوليس بدل ما يبقاو ساكتين على تعذيب طفله صغيره. المفروض يشوفوا هاد البنت بحال بنتهم، يحطوا بنتهم في بلاصتها. واش غادي يقبلوا عليها هاد الشيء؟ بقات في هاد العذاب حتى جا عيد الاضحى. الريحه ديال اللحم المشوي وصلت الحبيبه، ولكن باها نساها تماما لمده 3 ايام، لا ماكله لا شراب لا والو، حيت كان مشغول بالعيد مع مراته وولادو. البنت هنايا كانت كتموت بالجوع وكتعاني، والناس كيدوزوا العيد فرحانين. حتى واحد ما فكر فيها، حتى واحد ما مد ليها يد المساعده. حتى جا النهار اللي سمعوا فيه الجيران واحد الصوت غريب جاي من دار عمها. جراو المكان الحادث وتصدموا ملي لقاو حبيبه طاحت من الطابق الرابع للارض. كل شيء تجمد من الصدمه، وشي وحدين بغاو يغطيوها حيت كانوا كيفكروا انها ماتت. ولكن واحد منهم وقفهم، شاف التنفس ديالها والنبض وقال لهم: لا، راه باقي حيه، النبض ديالها باقي كاين ولكن ضعيف. فورا خدوها للسبيطار وهي في غيبوبه تامه بسبب النزيف الداخلي في المخ. هنا عاد الجيران فاقوا من الغفله ومشاو للبوليس وداروا شكايه ضد باها، وحكاو لهم القصه كامله من الاول حتى الاخر. البوليس جاو قبضوا على الاب ضاحي وهو كيبكي وكيقول: بنتي ما غاديش تموت، عافاكم عاونوها، حتى الا حبستوني طول حياتي بنتي عزيزه عليا وكنموت عليها. ولكن البوليس ملي شافوه متاثر وما كانش عندهم حتى شي دليل واضح ضده، خرجوه من الحبس ورجع للدار عادي بحال حتى حاجه ما واقع. ولكن واش معقول راجل حبس بنته اكثر من 4 شهور في بيت خاوي بلا رحمه والبوليس ما شكوش فيه؟ شهاده الجيران ما كانتش كافيه. والأسوأ من هاد الشي كامل هو انه ملي خرج من الحبس حتى ما مشاش يشوف بنته.
بالنسبة ليه القصة سالات، ما بقاش كاين مشكل. حبيبة بقات في السبيطار بلا ما شي حد من عائلتها يجي يزورها، لا باها لا امها، لا عائلتها من جهة الام، لا عائلتها من جهة الاب، لا عمامها لا عماتها، لا حتى شي حد، حتى واحد ما سول عليها، حتى واحد ما حن عليها. ولكن اخيرا لقات الراحة، مشات عند اللي خلقها، اللي غادي يكون احن عليها من عائلتها كاملة، ارحم من الام اللي تخلت عليها، وارحم من الاب اللي عذبها. واش ما كاين حتى راجل عاقل بيناتكم؟ واش حتى واحد؟ ما حركتو هاد القصة؟ فين العائلة؟ فين الاب؟ فين الام؟ فين الجيران ديال الاب؟ فين الجيران ديال العم؟ ولكن سبحان الله، البنت خدات اسمها كقدر ديالها، حبيبة. حبيبة عند الله، والله غادي يعوضها بدار حسن من دارها، وبعائلة حسن من عائلتها. ماشي الدم اللي كيربط العائلة، وماشي اي واحد عنده ام او اب كيعيش الامان. حبيبة ماشي غير حكاية، راه مراية كتعكس الظلم اللي كتعاني منه بزاف د البنات، غير حيتاش ما تزادوش ذكورة. ولكن كيف ما كيقولوا الدنيا دوارة، ومهما كانت العواصف قوية الامل كيبقى ديما كاين، واللي كيحارب على بلاصتو في هاد الدنيا اكيد غادي يلقاها ولو بعد حين. وهنا غادا تكون سالات قصتنا. الى عجبتكم القصه ديال اليوم دير لايك وشارك في القناه وفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد. واذا كان عندكم شي راي او تساؤل خلوه لي في التعاليق. نشوفكم في القصه الجايه. في امان الله.